هلا وصلنا العيادة علشان نكمل علاج أسنان أمي. اليوم بدهم يشتغلوا الدكتور أسنانها اللي فوق. أعطيني. ما الواحد مش لازم ينسى هويته بالمرة. Okay ممتاز. أنا صاحية من بدري تقريبا الساعة 9:30 أو 8:30، ما طلعت بس كان فيها نص، فصحيت بدري علشان كان لازم أروح على مدرسة إيلان أجيب له ملابس المدرسة في المدرسة الجديدة. وما بعرف كيف راح من راسي، أنا قعدت وقعدت أشتغل وهيك خلصت كم شغلة على اللابتوب. في شغلة أنا اشتريتها كتير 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 حباها، بس أروح على البيت رح نعمل unboxing فيها. أنا كتير حبيتها صراحة وجبتها، في عندي أسباب تعرفوا بعدين. فبعديها اجت هاي الطلبية وانشغلت وكذا وهيك وضليتني قاعدة خلص. إلا لبتطلع على الساعة كانت 11، 11:30، تذكرت إنه أمي عندها موعد. ست ذكية يا حرام، صحيتها من النوم. كانت المفروض لازم تفطر وهيك، بس أفطرت بالسيارة شيء على السريع. فوصلنا شوي متأخرين علشان كمان في زحمة. هلا بدنا نشوف الدكتور شو بده يحكي لها. المرة هديك عملت أسنانها اللي تحت وبس شالها العصب وهيك يعني تركهم، فهلا احتمال يشتغلها بأسنانها اللي فوق وأسنانها اللي تحت. بدنا نعمل أمي صور قبل وبعد، before and after، عشان نشوف النتائج. إن شاء الله تكون منيحة، إن شاء الله يا رب أكيد رح تكوني منيحة. تحمسي تحمسي يا يما، حتخلصي من الموضوع كليته. الحمد لله حتخلصي من اللي انت فيه. الحمد لله رب العالمين. خليك خليك انت هيك، خليك لعندي لعندها. ايوه. ابتسمي ابتسمي، حكي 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 هيك. افتحي تمك. تضحكي. عمري شو تضحكي؟ اضحكي يما اضحكي. حكي اكثر لان وقت بدنا نعمل دراسه للحاله. احاول. تذكري شيء حلو. نقدر نعرف اطوال الاسنان وهيك. خلي خليكي ثابته هيك. ايوه ايوه هيك، وعم تطلع على الكاميرا مشان انا وقت اعمل الصوره. لا بدك شفتك لتحت. لازم اضحك ولا لا خبيهم لاسنانك. ما الضحكة صعبة عندي. ليش صعبة؟ الضحكة مطفية. يلا بنرجع نشغلها، بس شوفي الاسنان الجدد. خليكي هيك ثابتة، خليكي هيك. انا بقول لك لما تشوفي الاسنان الجدد تضلي اضحكي. في ناس بتنقهر. حكي اكثر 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 اكثر. هلا شايف طول الاسنان هدول حلوين مناسب، فغالبا على نفس الطول رح نشتغل. ابتسمي هيك، غالبا على نفس الطول رح نشتغل. شكلك مش قادر اضحك. واسمعي اضحك لما تعملي الضحكة الجديدة، الابتسامة الثانية، في ناس رح تنقهر. كله جديد رح يرجع، كله جديد، كله جديد. ضحكت يا الله من قلبي. فيش اشي يكون فيه هالقد في بلاها كمان شوي. لا لا يما تبلشيش تقصفي على السناب. لا مش من ناحية الدكتور، لا. هاي علشان تساعدها انها تبين اسنانها. Oops. انا باذن الله ايوه راح اشفى وراح كل شيء يكون بجنة. يما تقلقيش ان شاء الله كل شيء خير. والامراض اللي الحمد لله ربنا بلال واحد فيها، هذه مش مش كله خير يعني. خير، خير. رب العالمين كله خير. هذا يرد العين عنك. يرد العين يصيبهم فيه. عضي. عضي عضي. امسكي هدول. ايوه.